دونك هنايا دابا غادي نهضروا على لي زادريس اي بي. دونك الا مشيت للويندوز درت ايب كونفيغ راه غادي يعطيك لادريس اي بي ديالو. فالدوس الا حليتي السي ام دي ودرتي ايب كونفيغ غيعطيك لادريس اي بي ديالو. ولكن في لينكس لا كوموند اللي معروفه هي اف كونفيغ، ياك؟ لا كوموند اللي معروفه هي اف كونفيغ. الا جيت انا درت اف كونفيغ ما يعطيني والو هنا، تيقول لي كوموند انتروفابل يعني ما كيلقاهاش. دونك اش خاصني ندير؟ خاصني انستاليها، ياك؟ مزيان. يا انستال نت تولز. عرفتوا تولز باس ولا بلا اس؟ صافي هي ديك باس. دونك هنا ها هو خدمتي انستالي، قال لك راه طا غيلقى فيها واحد 918 كيلو، يعني ما كملش حتى 1 ميجا. دونك مزيان، انا نقول ليه صافي كمل انستاليها. هنا تيليشارجها وهنا انستالها. دونك ديما هي انستالي. دونك هنا غادي ندير كلير. دابا غادي نقول ليه اف كونفيغ. واش جبد لي لادريس؟ مزيان. اشنو جبد لي انا؟ جبد لي بلا انا راه عندي واحد ان اس 33 اللي هي الانترفاس اللي موديفيناها قبيله. لادريس اللي واخده بالدي اتش سي بي، ركزوا معايا، بالدي اتش سي بي هي هذه 192 168 116 128. مزيان. دابا انا هاد لادريس هذه الا بغيت نبدلها، بغيت نردها ستاتيك، ياك؟ وبغيت نفيكسيها، بغيت نردها فيكس. دابا هي ماخذها بالدي اتش سي بي. صافي دير شنو هو الدي اتش سي بي؟ ديناميك هوست كونفيغوريشن بروتوكول، ياك؟ مزيان. عقلت وقيلا ديناميك هوست كونفيغوريشن بروتوكول بحال هكا. المهم اش كيدير هاد دي اتش سي بي؟ دي اتش سي بي هو واحد اللوجيسيال تيكون انستالي في وسط واحد السيرفر، ياك؟ وكيفرق لي زادريس اي بي. كيفرق لي زادريس. كتكونيكتي انت كيعطيك 292 260 واحد تكونيكتا اللي وراك كيعطيه جوج 3 4 5. هو كيفرق هذوك لي زادريس. الا ديكونيكتيتي انت وجات تكونيكتا واحد بلاصه كيقدر يعطي لادريس ديالك وتعاود تكونيكتا انت يعطيك ادريس اخرى. يعني هو كيبقى غير يفرق في هاد لي زادريس. دابا هاد السيرفر اللي عاطيني انا هاد لادريس فين كاين؟ هو الفي ام وير. دابا الفي ام وير لا الماشين فيرتشوال اللي فين انا حاله في الفي ام وير. هاد الفي ام وير هو اللي كيعطيني هاد لادريس اي بي. لاحظوا معايا راه كنحاول ديما ندير التيوريك والبراتيك، عرفتش كنهضر بزاف باش تفهموا مزيان اش واقع. دونك هنا الا بغيت انايا نموديفي هذاك الفيشي، غادي نرجع لذاك الفيشي اللي مشينا ودرنا فيه ديك بوش بروتو، درنا ليه هياس، ياك؟ غنديرو هنا فين /etc/systconfig/network تيغي سكريبت efcfg. انا هي هذه. انا مشيت ليه ديريكت، درت ليه في منيشان لهذيك بلا ما ندخل ليها وعندي لها فين، درت ليه ديما داك الشومان ديريكت. دونك طق هي عطاتني هادشي. مزيان. هاد اللوجيسيال اللي مصايبينو ما تهلاوش فيه نورمالمون، كان خاصهم يديروا الالوان. هنايا كتبان لك هادي بلون وهادي بلون باش كتعرف راسك اش كدير. مي ماشي مشكل. كندير واحد انسيرسيون باش ندخلوا هنايا، ياك؟ وغنجيو لهاد دي اتش سي بي، يعني هو لادريس كياخذ دي اتش سي بي. باش غنقولوا ليه نون، يعني ما تاخذش بلادريس اي بي. وغنديروا ليه هنايا وغادي نديروا ليه اي بي ادريس، ياك؟ غنديروا ليه يس. هنا غادي نديروا لادريس اللي هي خاصها تكون في الميم رينج. المهم غادي ندير ليه لادريس اللي هي 290 168 11. شحال كانت عنده قبيله؟ انا غنعطيه 150 ونبعد بزاف. وهنا غنديروا للنيت ماسك، كنديروا للنيت ماسك ونديروا لها ايغال. غادي نديروا لها 255 نديروا لها هنايا 0، ياك؟ ونجي لهنايا وندير ليه دي ان اس دير ليه ايغال. ونقول ليه السيرفر دي ان اس اللي غيضرب فيه شحال هو، نعطيه 192 حتى هو كذا 192 باش 160 اللي بغيت. هادو انا ما غنديرهمش، علاش؟ حيت هادو خصكم تعقلوا عليهم بحال هكا. راه كاينين في الانترنت في السكريبت ديالهم، غنحط لكم شي لين تحت ولا نحط لكم فيشي مكتوب كامل. حيت هو دابا ديجا كونفيغوري بالدي ان اس، كونفيغوري بالدي اتش سي بي. يعني هذاك لو سيرفر اللي قلت لكم ديال دي اتش سي بي كيفرق لي زادريس. ما يمكنش هو كيفرق وانا تنقول ليه هاد لادريس هادي عطيها لهذا. ما يمكنش. خاصنا هذاك السيرفر دي اتش سي بي هو الاول كونفيغوري. غنقول ليه غادي تفرق لي زادريس من 192 168 10 1 حتى 292 168 10 100 مثلا. وديك الساعه اللي بغيت انا نعطي لهذا هاد السيرفر هذا، بغيت نعطي ديك الساعه ادريس، غادي نعطي ديك الساعه 101 ولا 102 بليطو. دونك هنا المهم عندي انا من هادشي كامل شنو هو انني غادي ندير دابا كليكي هنا، غندير ايشاب دو بوين دبليو كيو
وغادي نخرج مزيان. غادي ندير كلير. اش غادي ندير؟ غندير سيرفيس نيتورك ريستارت، خاصها تعليا بالخضر. الا ما شعلاتش بالخضر صافي راه عندي مشكل في الفيشي دو كونفيغوراسيون ديالي. نعطيكم مثلا، غندير فيم، غنجي لهنا، انا غندير انسيرسيون، غنمسح هاد بي، غندير طق، غنسجل وغادي نخرج. سيرفيس نيتورك ريستارت يعطيك فيل. تسناو يا الثانيه على حسب انت شحال عطيتي البيسي ديالك في الاول، شحال عطيتي في الرام، شحال عطيتي في السي بي. كاين اللي غيخدم عنده هادشي ثقيل، ولكن على حسب البيسي ديالك ديك الساعه راه ماشي كاليتي ولا. دونك هنا كنتسناو، راه باقي كنتسناو. غيعطيك فيلد بالاحمر، طلعوها شويه باش تبان الفوق. غيعطيك واحد فيلد بالاحمر بلا راه عنده مشكل. شتيها ايشوي. دونك هنا عطاك ايشوي، علاش؟ حيت الفيشي غلط. باش تعرفوا علاش وريتكم هذه بالضبط، باش تعرفوا بلا راه الا غلطتي في هذاك الفيشي غير طق وحلتي. دونك هنا بيردوها بلاصتها. دونك غندير واحد الانسيرسيون بروز اونلي، وغادي نجي هنا وغادي ندير بوت بروتو دي اتش تي بي. دونك انا جبت هاد الفيشي، نعاود نجي ندير سيرفيس نيتورك ريستارت، يعني غادي ما غالي داك السيرفيس ديال نيتورك طقات عليك بالخضر غادي يقول لك كلشي مزيان. دونك هادي سالينا منها مزيان. دابا غادي نمشيو وغادي نتيليشارجيو غادي نتيليشارجيو دي ان اس. نبداو بالدي اتش تي بي ولا نبداو بالدي ان اس؟ من الاحسن نبداو بالدي اتش تي بي باش نتهناو من لي زادريس اي بي، ياك، وعاد ندوزو للدي ان اس حيت الدي ان اس مبازي على لي زادريس اي بي، ياك. مزيان. دابا الا بغيت نتيليشارجي انا الدي ان اس ونبدا نخدم به، خصني نخدم دماغي مزيان، ياك. الا جيت ندير علاش غنانستالي انا دي اتش سي بي عندي؟ فوالا هذيك الخدمه اللي كيديرها الفي ام وير، كيفرق لي زادريس اي بي، كيفرق هذوك لي زادريس اي بي، غادي يولي يديرها هاد السيرفور ديالي. كومون غيولي هاد السيرفور هذا هو اللي تيفرق لي زادريس اي بي في الريزو ديالي، صافي. دونك هادشي علاش انا غنانستالي فيه دابا دي اتش سي بي. لا كومون يام انستال دي اتش سي بي دي، هذيك الدي كتزاد ضروري. غنخليه غي انستالي شغلو كامل. عندي شي غلط، يام انستال دي اتش سي بي. وي دي اتش سي بي ماشي مشكل. دي اتش سي بي دي كاينه في الفيشي دو كونفيغوراسيون ديالو. غندير ليه ياس، غنتسنى حتى يسالي. فوالا دونك ها هو سال ليا هنايا لانستالاسيون ديال دي اتش سي بي. دونك في الدرس الجاي غادي نشوفوا كيفاش غادي نديروا الكونفيغوراسيون ديال دي اتش سي بي بحسب يولي هو لو سيرفور اللي كيفرق لي زادريس اي بي في الريزو ديالي. دونك كنتمنى تكونوا استفدتوا. اي سؤال راكم عارفين كيف ديما انا راه موجود لتحت، نخلي لكم لي ليان. وكنتمنى كلشي يسول، انا حيت فريمون كنتسنى اسئله ديالكم. يلا بيانتو.